Bonsoir à tous, مساء الخير راكم في اللاون، مساء الخير عليكم. دونك اما كثوالم الساقيه وغير كان وين تخدمه ما تشين لا روسيت مي غير وين تخدمه ان ماسك ناتوريل ينفع مليح لابو زعما ما ترمي في السن، زعما ما ترمي ضانن، زعما ما ترمي الفيزاج يوقع منواني ونقيق نواني يلهم مليح يانا يتوثايوك توت généralement toutes les peaux. Donc des choses à base de donc سنه الحوايج كان ذا شو الحوايج كاع نحواج لو لي ايفكير وكل صغيره ما يتنوزو يوك ذيك المذقان. دونك واكيا لا بودر ناروز دونك تروح على الكوميرس تاخذ القيسي في الغيض القيسي حوايجود la poudre du riz هي دونك ثنا بارتو دون لي كوميرس والسال فايده مليح ديجا سميتها الروز يسايك الفايده الى بونا اما نتشاف اما نستخدم مثل ذا الماسك كما دونك ينفعنا غادي كلش. دونك كي نمشي تخدمه تدما لا كونتيتي فريمون تسوفر دونك اتقسم كنون يعجب تدير يوث الحاجه كاني كسا اتسيداريه لازم سيكو الى قاود فخ كوم اون كريم تدير يساره فريمون هكايا لي ميزور اكزاكت و ميم طون كل يوم يشوك بغا يخدم. دونك كاين باغ اكزومبل الساكيفار كانت خمار هي الفيزاج وكد لي مان دونك كد معاك كي 2 كويير كم ثيقيا فوالا 2 كويير هكا امشي خمار ثورا باش كونطرولي لا تيكستور ينس هزتها هكا كاع يفكر سلاقل كان وابغى ثرقي هكا حما سوفغات لا تيكستور نيت حويسه. دونك لا تيكستور نيت حويسه غاميك سي كو الا قيدفخ كوم اون كريم هذا تحلو هكا كيوك لا بودره كاع حما تفغيد جور دون كريم فريمون يلهم مليح يانا يتاون la couleur c'est la couleur de peau t'éclaircit mieux voilà surtout après ما تروح مع اللفحه par exemple يمكن par exemple ما الا كذا نبدو مليح ولا من لابو مكي تبرونزي دونك استخدمها واقي مليح ابري ليكسبوزيسيون سولي يلهم مليح و ميم طون النوري la peau voilà اتصل لي ماسك كي يسمع ناتوريل ان شاء الله هو نخدم هكا يون نفع مليح لا بو ميم طون محسوب يتسار لا غارونتي ديك السنه خاطر نستخدم خدني مانيو ديجا و ميم طون ريستون توجور دون لو ناتوريل ce qui veut dire بلي jamais يضر la peau unique jamais كيضر s'il n'apporte pas un plus il va pas apporter un moins voilà donc هكا généralement هكا لا تيكستورينس comme une pommade comme une crème دونك كثر تحبسها كان كدي لا كونتيتي كاع ما كوننا باغي كان تخمر يفسن وكل الفيزاج. دونك نكون دابليكي خشيطوح في لامان هذا حتى المكاكيا حتى طالي مكاكي بيان الفيزاج لامان اتوالي ميمي لو شونجمون ايميديا ديك هذيكا وركو تسردمك on divine la résultat donc كاين ترى ميم دي لا بوم دي ماء
من داخل زعما ماشي سفلى كان. فوالا دونك اون فوا ثرمت هكاكيا تتجم ان كار دور فوار 20 مينوت هذه يقراو كيكا. ابري زعما ما هي تحكمو كاكي سلاقله كاكي هذا جيست هون هكاكيا دا موفمون هون هذا تطور مكان هكاكيا. ابري تستردم مرتباني دونك كي نيتو تجا كاكيا ان كار دور ادنو غير ان شاء الله. بغيت كنا ونديروا كان نصيحه تاع مشطوح ما ثرميلي دو ما نكيني دونك ترى غير كان هجا سبوجي هكاكيا فاسنيو مليح هكاكيا تسيركولي هكاكيا مليح. فوالا اونطخ لي دو مان باسكو يلها مليح و ميم طون سنتك الوقت هي لي سيلول كيوك الخلايا كيوكنا تسوت مليح الرز مليح. دونك مهلك راه لابو مورتنا ديجا تكس و ميم طون اون لوري دونك هكاكيا اسخما هكاكيا 5 مينوت هذا هكاكيا يجري فاسيلي وك مليح. ابري تجي غادي يقار لي 10 مينوت ناني دقيقه من ابري تنسر دارت ذرني دبانان. دونك ثنتو راه ميسال غافوسيو هذا فريمون صافي ان نوتر ايفي هذا فريمون يتنيطواي ثوك مليح و ميم طون نكيني بغير تخدم لي ماسكاكي دو سو جور سوفون بصح ماشي زعما سوحه ولا ما كنقارن ورافين كل ما يتعدى حدي هي نقلب الى ضديه ماشي دغا دي مانيير اكسيسيف. دونك باغ اكزومبل دي سمانه تخدم دو فوا فوالا دي لا سيمين تخمم دو فوا وكا تخمم دو فوا ونا القهوه ونتخدمها ديجا ان شاء الله لنويه هكا كي زعما ما تبديل مكيرسن. دونك ماشي كلشي سحاول فوالا ذلك كي بغاو الدنيا. دونك هذا بريثر ذايا كل حوال تسياق كو استقطك بامالو جافالي تو سا فنا 2000 ها غادي خدمه كي غادي ريباري كشي طوح لابوينس يفاسني ساقه وميسي كلشي. دونك إلها كي غادي لا سيمين وقبل ذي تسبنادم ناضشو تخدمه كي غيث لا في فوسيس وقادوميس ça répare bien en même temps on reste toujours dans le naturel. Donc le naturel il n'apporte jamais un côté négatif, au contraire il apporte toujours un côté positif. دونك ان شاء الله فاهمه من الميساجينو ترى هذه دارضم وتولي من النتيجه ونديف كنا لا ريزولطا ينس يمكن نستخدمها توكا سوفون. دونك ثوري قميت كان وندينا بغيت توثالا جيميل ابوني بارطاجي كومونتي فيد ويني في تيستيني ديني على ريزولطا ينس. دونك جا ولا هنا بالخير ارثي ليليث بونوي ا توس.